سلام لي في سلام حباباتي، ان شاء الله تكونوا صافا. انا اليوم راح نعطيكم السر اللي نعتني به بالبشره تاعي واللي ديما نخليها لامعه، وروتيني العنايه بالبشره تاعي. انا اول حاجه يا البنات نبدا بها هو الغسول الطبيعي. الغسول الطبيعي هذا وش فيه؟ يعني مكونات نتاع الدار، يعني ما كنحطها يعني حاجه زايده. نبداو بسل الشفاء، سل حر او اي مارك تاع سل عندك. مع شويه ماء، واللي عندها حساسيه من العسل الحر او من العسل الحر ينشف وجهها، انا وجهي والمو الحق، تستبدل بالسكر عادي. سلام البنات، سمحولي لا دوري تاع لا فيديو ماهيش بزاف. الوغ نكملو. قلت لكم انا اول حاجه نبدا بها هي الغسول الطبيعي، عسل الحر وشويه ماء. الوغ نص مغرف صغيره تاع عسل نحطوها هنا، انا درت من قبل وراني نعطيلكم برك. نديرو الطرف تاع نص مغرف تاع عسل الحر، نخلطو حتى يولي خليط متجانس. كي يولي خليط متجانس تحسي المنتك ولا ثقيل. تهزي هادو تاع المكياج تمسحي بيهم وجهك، لانه انا نفضل هادو لانهم قطنيه وتستحفظ لك البشره تاعك وتنحي الوسخ اللي في وجهك كامل، سواء كحوله ولا قشره اللي في وجهك تمسحي. سلام لي في كي تكملي ديري الخليط تاعك، اكيد كملتي درتي الخليط تاعك، تمسحي بالاقراص هذو ولا القطنيه هذه تاع اللي تنحي المكياج، لانها مزدوجه وما فيهاش يعني حتى ضرر للبشره تاعك. الوغ تحكمي تغطسي هاد القطنيه هذه وتمسحي في وجهك، تمسحي هي يعني تنحي القشره الزايده كامل والوسخ كامل اللي في وجهك، وكشغلك يعني وجهك كيك شغل يعني تحسي بحاجه تنحات من وجهك وتحسي انه وجهك نظاف بالغسول هذا الطبيعي. ومن بعد ما ديري الغسول الطبيعي تغسلي وجهك بالماء دافي وتمسحيه بمنشفه نظيفه. ودركا نمروا للتقشير اللي نديرو انا في وجهي. كيما قلت لكم كي تخلطوا العسل مع الماء تمسحوا بهذه القطنيه هذه تاع اللي تنحي المكياج وزيت المكياج، لانها قطنيه تستحفظ على وجهك وتنحي كاش قشره في وجهك زايده كامل تنحيها. من بعد انه كي تديري العسل الحر مع الماء تحسي وكانه البشره نتاعك تحسيها كانها هكا راهي تجبدك، كانها راهي حاجه هكا تجبدك من وجهك. انا ننصحكم بهذا الخليط لانه جربته، انا شفتو في اليوتيوب جربته ونفعني بزاف في وجهي. كما قلت لكم من قبل، اللي تحب اللي ما ولمهاش العسل دير السكر في بلاصه العسل وتخلطو مع الماء حتى يولي لها خليط متجانس. نوليو كيفاه نقشر وجهي. انا نقشر وجهي. سالو لي في راني رجعت لكم. بعد ما شليت الغرفيه تاعي من الخلطه الاولى، دركا راني جبت لكم خلطه طبيعيه، قشور طبيعي يستحفظ على وجهك لانه القوا فيها مواد يعني تستحفظ على وجهك. زيت زيتون اكيد يعني طبيعيه وتستحفظ على وجهك، والعسل الحر طبيعي ويستحفظ على وجهك. alors انا يعني بوغ موا يعني نفضل لي برودوي هادو ناتورال تاع لا ميزون، لانهم يعني ماهمش كيما لي برودوي شيميك، يعني ما تخافيش على وجهك انه يتضرر من مواد كيميائيه ولا حاجه كيما هك. alors نبداو المكونات اللي عندك في الدار، يعني ما كان حتى بروبليم. نبداو بقهوه، نص مغرف صغيره تاع قهوه، نص مغرف صغيره تاع زيت زيتون، ونص مغرف صغيره تاع عسل.
بعد ما وجدت المقادير تاع الوصفه هذه اللي قلت لكم عليها من قبل، نص مغرف نعاود، لانه في الاعاده افاده عادي، باش نستفادوا من بعضنا ونستفادوا مني انا كشخص. يعني هذه الخلطه هذه يعني ولتني ياسر، ويعني انا ننصحكم يعني انكم ديروا هاي الخلطه هذه كل سمانه ولا كل دو جور في لا سيمين، لانه التقشير ياسر يفز الوجه. لا ماهوش كل يوم، لا عندك يوم في لا سيمين ولا كل دو جور في لا سيمين. نبداو. بعد ما درت هاد الخلطه هذه كما راكم تشوفوا، خلطتها مليح، نزيد نخلطها معكم نتوما تشوفوها. خلطتها مليح، هاد الكميه هذه برك تكفيك يعني، لانها سلام البنات. درك نعت لكم كيفاش تستخدموا هذه الخلطه. انا نفضل يعني انكم تستخدموا صباعتيكم، لانها اللي يعني باش تدخل المكونات يدخلوا مليح في البشره تاعكم وتقشر لكم باذن الله. ولا اللي تحب يعني تستخدم هذا الاقراص ولا هذه القطنيه هذه، ولا تستخدم القطن كما تحب. المهم انا بعد ما نغسل وجهي نخليها ربع ساعه في وجهي، ابخي نغسلها ولا تخليوها ربع ساعه ولا يعني 20 دقيقه في وجوهكم. بعد كي تغسلوها تمسحوا بهذه. هذه لازم تكون يعني انا بوغ موا لازم تكون. اللي ما عندهاش يعني تستخدم القطن عادي جدا نورمال. الوغ كيفاش تستخدموها؟ تهزوا يعني هكا وديروا هكا. نكمل لكم البنات كيفاش تستخدموها. تهزوا كميه قليله جدا، كميه قليله، وديروها هكا على شكل دائري حتى تحسيها انها يعني لصقت مليح في البشره تاعك. من بعد كي تكملي تحطيها ربع ساعه ولا 20 مينوت كيما حبيتي انت. تغسليها بالماء، اكيد ماء دافي، يكون ماء دافي، ما يكون ماء بارد، ما يكون ماء سخون، ماء دافي. الوغ ماء دافي، وتستخدمي هذه ولا القطن كيما حبيتي. الوغ انا ندير الخلطه تاعي ونرجع لكم في الخلطه الثالثه. انا نقولها الفون دو تان طبيعي، من بعد نقول لكم علاش نقولها الفون دو تان طبيعي. باي باي. سالو البنات، راني رجعت لكم بعد ما درت لكم الكوماج لوجهي وخليته يرتاح، والحمد لله ما شاء الله وجهي يخرج يعني كانه وجه جديد يعني. تقشر هكا وخرج منه كاش يعني حاجه هكا طول. حسيت كانه وجهي يعني بشرتي كانها ارتاحت من هالكوماج هذا، من الغسول الطبيعي اللي درته بالكوماج كانه ارتاحت. الوغ بعد ما درنا الغسول الطبيعي لوسيون ناتوريل، درنا دركا الكوماج. ابخي دركا اخر شيء نديرو نيتواياج دو بوش، فيه ياغورت ناتور وفيه القارص كما راكم تشوفوا. واللي تحب تستخدم مع هذو اللي دو تحب تستخدم الماورد تستخدمو، مي انا نو خاطرش انا عندي حساسيه من الماورد ويخلي وجهي يتمشك. الوغ انا نفضل هذو لي دو برك. ويعني كما راكم تشوفوا يعني مكونات بسيطة جدا يعني كاين توجد في المنزل. واللي ما عندهاش ياغورت ناتور وعندها بيبي صغير وديرلو بتي سويس ناتور، دير بتي سويس ناتور يا با دو بروبليم. ولا اللي ما عندهاش ياغورت ولا ما عندهاش بتي سويس ناتور، دير فرomاج في بلاصتهم. حتى الفرomاج مليح بزاف، فيه مكونات يعني خاليه من المواد الحافظه، تساعد بشرتك باش تولي بيضة وتتنحى لها هكا يعني يتنحى لك التعب حتى من وجه. الوغ كيفاش نديرو؟ انا نوجد المكونات تاعي ونرجع لكم. باي باي. سلام حبوباتي، راني رجعت لكم كما راكم تشوفوا. راني خلاص وجدت المكونات تاعي باش حتى انا نروح نديرهم على وجهي. نيتواياج دو بو كما راكم تشوفوا، قارص وياغورت ناتور. اللي ما عندهاش ياغورت ناتور دير فرomاج يا با دو بروبليم. يعني المهم هاد المكونات هذو يعني ما فيهمش مواد حافظه كما قلت لكم، يعني تستحفظ البشره تاعكم.
ومن بعد يعني كي ديروا هاد الخلطه هذه اقعدوا بها 20 مينوت ولا 15 مينوت. من بعد اغسلوها بماء دافي، ما يكون ماء بارد ما يكون ماء سخون، اغسلوها بماء دافي. ومن بعد امسحوا بهذو ولا اللي عندها القطن. ومن بعد كي تمسحوا بهذه امسحوا بمنشفاتكم نظيفه. نتمنى تكونوا يعني استفدتوا من هذه الوصفه. ان شاء الله كي يكونوا عندي وصفات جديده راني نقدمها لكم. باي باي.